السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع انتفاخ البطن ووجود الغازات في البطن. طبعا الموضوع ده عرض وليس مرض. الحالة دي أسبابها إن الشخص ده أثناء الأكل بيفتح بقه كتير وبيتكلم أثناء الأكل. دي من ضمن الاسباب، وبالتالي في كميه هواء بتدخل في الجهاز الهضمي بتاعه، في المعده وفي الامعاء الدقيقه وفي القولون. كميه الغازات اللي بتخش دهيت او الهواء اللي بيخش دوت، الشيء الطبيعي ان هو ايضا بيقل بالتدريج عن طريق ان هو بيتكرع او ان هو بيخرج غازات من الشرج. لكن في بعض الاحيان كميه الغازات دي بتبقى كتيره لدرجه ان هي ما بتعرفش تخرج من الجسم بطريقه طبيعيه، وبالتالي بتزيد في داخل الجهاز الهضمي وفي بطن المريض. وبالتالي بيحصل بعض المضايقات، بيحصل مغص، بيحصل آلام بالبطن، بيحصل في بعض الأحيان غممان نفس، بعض الأحيان بيظهر ضيقة نفس، لأنه هو لما البطن نفسها بتبقى فيها انتفاخ، ده بيؤدي إلى أن الحجاب الحاجز يرتفع، وبالتالي المريض مش قادر ياخد نفسه. طيب بالنسبة للحالات اللي زي كده، في أسباب بتؤدي إلى زيادة معدل الغازات في جسم الإنسان. إيه هي الأسباب دي؟ من ضمن الأسباب دهيت إن بيكون في بعض الأحيان أمراض موجودة في المعدة، زي مثلا زيادة حموضة، أو أمراض موجودة في القولون زي مثلا قولون عصبي أو قولون تقرحي، أو المريض ده عنده مرض كرونز، أو حالة المريض ده ممكن يكون عنده مرض السيلياك أو الداء الزلاقي. في بعض الأحيان بيبقى فيه طفيليات زي الجيارديا. في بعض الأحيان بيبقى العيان ده عنده إمساك، وبالتالي كمية الغازات مش قادرة تخرج من الجسم بطريقة طبيعية، فبتزيد، وبالتالي بيحصل حالة من الامتلاء عند المريض ده. لكن في بعض الأحيان غير هذه الأسباب اللي بتزود نسبة الهواء، في بعض الأحيان بنلاقي مية جوه جسم الإنسان، اللي هي بنسميها استسقاء، وده نتيجة فشل كبدي، أو نتيجة إن هبوط في أداء عضلة القلب بيؤدي إلى استسقاء في البطن، والمريض متخيل إن الانتفاخ اللي في البطن بتاعه ده نتيجة غازات فقط. لا، بنلاقي حالات أيضا، نلاقي في بعض السيدات أورام في المبيض بتؤدي إلى حالة من الانتفاخ، ولما نكشف عليها بالسونار نلاقي في ورم في المبيض. برضك في بعض الحالات بنلاقي في المريض عنده سكر، وبالتالي السكر عامل التهاب في الأعصاب، وبيقلل بيقلل من الحركية بتاعة القولون وحركية المعدة، وبالتالي العيان ده بيبقى عنده كمية غازات كبيرة. كل هذه الأسباب بتؤدي إلى الانتفاخ. نلاحظ برضك إن في بعض الناس لما بتاكل قرنبيط أو كرنب أو نشويات، مواد سكرية، ده بيؤدي لزيادة في التخمر، وبيؤدي إلى زيادة في الغازات والامتلاء والانتفاخ. طيب بالنسبة للحالات دهيت، إزاي إحنا بنشخصها؟ طبعا إحنا أساسا بناخد التاريخ المرضي للحالة، وفي نفس الوقت بنعمل اختبارات عشان نشوف إيه هي أسباب الانتفاخ، وبنعمل سونار نلاقي إن القولون منتفخ بالغازات، أو بنلاقي استسقاء في البطن، أو بنلاقي ورم في المبيض. كل الحالات دي بتكشف لي سبب إيه هو سبب الانتفاخ عند هذا المريض. طيب بالنسبة بقى للعلاج، العلاج ده بنتحاشى القرنبيط، بنتحاشى الكرومب، الحاجات اللي هي بتعمل غازات كتير، وفي نفس الوقت بندي للمريض حاجات أو أدوية هاضمة زي الاسبازمودايجستين، زي الاسبازموكانيوليز،
وبنديله قراص فحم. كل الحاجات دي بتساعد الشخص على التخلص من الغازات اللي عنده. وفي نفس الوقت ما ننساش ان في بعض الحالات بيبقى عندها عدم تحمل للاكتوز اللي موجود في اللبن. يعني هو يشرب لبن يحصل له انتفاخات، او في بعض الناس بيبقى عندها برضك عدم تحمل للجلوتين او عدم هضم للجلوتين زي مرض السيلياك. كل الحالات دي كلها الدكتور بيشخصها وبيعرف سبب الانتفاخ ايه، او سبب الغازات اللي موجوده ايه، وبيديله العلاج المناسب او بينصحه بالبعد عن اكلات معينه. نلاحظ ان الزبادي مفيد جدا، لان احنا بنسميه بروبيوتيك. هو فيه انزيمات هاضمه بتساعد الشخص على هضم المواد الغذائيه، وبالتالي بتقلل من فرصه التخمر في القولون. اشكركم جزيل الشكر.